عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم محمد الكهربائي. طبعا اليوم شرحنا كيفية ربط السرعات مال المبردة هاي النوعية. طبعا سهلة جدا، راح اشوفكم شلون الربط مالتها من هاي الظاهرة، هاي الظهر مالتها. طبعا هاي شكلها وهذا الربط. اكو هنا اثنين نحاسيات، شوفهن، دشوفهن متصلات. هذا دخول الكهرباء، شوف هذا واير هسه دخول الكهرباء، الازرق بارد، الجوزي حار. نشكر دخول الكهرباء هنا الشكل، خلصنا من عنده. هذا اول واحد دخول الكهرباء. عندنا ثلاثة خارجات من الماطور، شوف عليهن ثلاثة، اثنين جوزي واسود وازرق، الازرق بارد. هذني سرعات، نربط السرعات نخلص من عندهن اول شي. شوف تربط لي واحد منا، تباوع على هاي مال السرعات، شوفها تربط واحد هنا واحد فوق. خلصنا من السرعات، عملات الموتور، طلعت الموتور. هسه لحد الان احنا الربط مبين واضح. ايش عندنا هسه؟ عندنا هذا بارد من طالع من الموتور، وهذا بارد جاي من الوطنية، من الكهرباء، يعني من الكهرباء الرئيسية. يربطن سوية، باوع على هاي اللحظة، يربطن سوية. هاي اللحظة هسه احنا متفقين، مو صحيح؟ عم نشوفكم الربط صحيح يكون ربط. احنا نريد تعليم ربط في البيت، عليش يعني تجيب كهربائي وتتعب وهاي. هسه عندنا هذا مال water pump، عندنا هذا مال water pump، ال P clips راح اربطه بمالة ال water pump التابع اللي عليها واضحة بالاسفل تحت الجوز اللي ربطناه مالت الوطنية، هنا تربط لي مالت ال water pump. هم راح يبقى عندك واحد ازرق، هذا ال wire ازرق يربط ويا اللي ربطناهن اللي مشترك البارد، ونربط واحد بيهن clips، نربطهن كلهن سوية. صار عندي جاي من الماطور وجاي من الكهرباء وجاي من ال water pump. صار معلومة هسه عرفتوا يعني الطريقة، طريقة جدا سهلة. ال clips وين يربط؟ يربط بالنص لي جوا هنا، هنا عندك بهاية انتبه لي عليها، هنا الربط. وهذا يتيبن صورة صحيحة، وهذا الربط، هذا الربط شوفوا انتبهوا عليه، انتبه عليه. هسه نعيد لكم الشرح من جديد. اول ما ربطنا الجوزي الداخل من الوطنية من الكهرباء، والجاي من الكهرباء ازرق يربط ويا مع الماطور ازرق، يربط مع ال water pump ازرق، كلهم مشتركة يربطن هنا بهذا. السرعة الاولى الاسود يربط جوا، السرعة الثانية جوزي يربط هاي وما يقبل غلط، هذا الربط. وال water pump الخط الثاني الازرق يربط قلنا مشترك ويا هذني، يربط هنا بهاي، هاي مال ال water pump، هاي مال ال water pump. وتفحص وراح تشتغل عندك بصورة صحيحة ان شاء الله. احنا راح نعمل لكم الصيانات المنزلية، احسن ما تروح على مصلح او شيء، تتعلم الطرق الصحيحة وتنفذها ان شاء الله بالبيت. وان شاء الله اي استفسار اتصال على رقمي على الفايبر، على الواتساب، اي استفسار اتصال على رقمي. تحياتي محمد الكهربائي، كل ما هو جديد ان شاء الله.